ولكن البغبغان اضطرني إلى استخدام هذه الألفاظ. وعندما تلقى هذا البغبغان عظمة تحول إلى بوبي، الأمور لا تحسب بالكلمات والعبارات الأخيرة أيها نقط، ولكن تحسب بالمواقف العامة، فالرجال يقاسون بالمواقف. أما الأصوات المسرسعة والشنبات المفأفأة والكلام المعجون بحوار يغلب عليه السجع السخيف، الأقدام لا يمكن أن يكونوا عمالقة. أما الأخ المفترض أنه أخ، وده الشخص ده اللي انا بقول لك ان المقاله دي ابلغ رد عليه، ده اللي سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام بيقول لعن الله المترجلين من النساء المترجلين من النساء والمخنثين من الرجال. فهذا دوت يخش تحت بند المخنثين من الرجال. انا كنت كتبت مقاله من اسبوع او من 10 ايام، من اسبوعين تقريبا، عايز اقراها لك بس عشان ايه الناس تبقى شايفه مين اللي بتشوفه او رؤيتي ايه او رؤيه الناس ايه. انا بقول ايه؟ الاراجوز الذي اتحدث عنه هو رجل متصابي تجاوز ال60، يصبغ شعره وينتف خدوده وحواجبه عذرا على اللفظ، ويتحدث مثل الحريم، ويضحك مثل فتاة ليل تبحث عن زبون تقضي معه ليلتها، ولا يستحي ان يرقص امام الشاشه او يشير باصابعه الوسطى. باختصار يفعل كل الموبقات امام الملايين. احنا لا بنحط مساحيق ولا منافقين، لا بحط كريم، لا بحط كريم في شعري، ولا بحط مكياج في وشي زي ما بعض الناس بتهرج وبتقعد تقول اهو بصوا اهو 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 بصوا اهو، لو الكاميرا تقرب اهو. والله ما بحط حاجه. ناس تقول لي مكياجك تقيل، اقسم بالله ما بحط مكياج، والله عمري ما بحط نقطه مكياج، وشعري تحت الحنفيه وبيتبل وبعدين يتنشف بالفوطه ويرجع لورا وخلاص على كده. لكن والله عمري ما حطيت مكياج ولا اعرف سكت. واحد تافه مره بيقول لي واحد تافه بيقول اللي بيحط مكياج ولا تافه. التفاهات بقى. فين يا ابني الشيء الله مين ده؟ مين ده؟ ده كريم حسن شحاته. طب راكب الباص ليه؟ طب راكب الاتوبيس ليه؟ ياخد امتيازات عن باقي الاعلاميين ليه؟ عايز اوري حضراتكم حاجه اطلعها من الشنطه بتاعتي عشان تعرفوا المبدئي ومبدا غيري. دي كوسايه، كوسايه. مبدا الكوسه انا ما اعرفوش، مساء الكوسه ما اعرفهاش. مشكلتي ان انا حقاني ما اعرفش الكوسه دي خالص، باكلها بس ما بطبقهاش في حياتي. حضراتكم شايفينها، هسيبها كده طول الحلقه. لو مواطن عادي وغاب 3 ايام بيتفشخ. وليه وحياة امك؟ طب ليه فاكرني لب ولا اسداني وحياة امك؟ ليه فكره وحياة امك؟ ايوه بس بلاش وحياة امك. والله وحياة امك يا عشري انا اللي عجبك. انا نفسي تجيب الملف بتاعك. جيب قلة الادب، جيب قلة الادب. اتفضل. ده مصيره. انت ايه الادب؟ مستوى واطي من وتشتم الحكومه وتشتم الاعلام ايها الحقير. ده انت انسان مقرف. ما هي فعلا. جاكي بيختبي ومعاك كلينكس. انا عاوز في كازورات، عاوز اعلق خلاص في كازورات وطردتها بالكتابي. الكابتن اللي بيبدا اسمه بسين سين، شوف انت عملت ايه في بيته وخربت بيته. حمدا لله خلقنا سودان ما خلقنا بيضان. قلعوا الراجل البنطلون والكروت بتاعه قدام النادي. انا بلعب الاول ولا اكسب؟ بقول ان انت زملكاوي. كيف؟ مبروك فوز النادي الاهلي النهارده، والمباراه ما كانتش سهله على النادي الاهلي. والله هو ماتش كان كويس جدا، بس الاهلي لعب الشوط الاولاني بس، وانا زملكاوي اتمنى فوز الاهلي ان شاء الله الماتش الجاي باذن الله. مساء الكوسه. وان كانت الفرق ضعيفه ما بالك بقى بغانا. طيب صوت يعني في الاستوديو شويه، ناخد فاصل ونرجع نشوف ايه اللي بيحصل. ما تكلميش على كابتن عشان انا شايف الخلاف معاه ليس له جدوى، لانه اداؤه واسلوبه وطريقته يعني انا لا اتحاور ولا اختلف مع واحد بيطلع على الكاميرا يرقص بوسطه يعني. معانا الدكتور علاء صادق. معانا الدكتور علاء صادق. طبعا ازيك يا دكتور؟ الو ازيك يا دكتور؟ اهلا بيك.
دكتور حضرتك اكيد دخلت على او قالوا لك ان حضرتك هتبقى مع خالد الغندور، فمش معقول حضرتك حد بيكلمك من غير ما يقول لك ان انت مع خالد الغندور، صح ولا انا غلطان؟ لا والله هو كلمني قال لي خليك معايا. ما قالكش خالد الغندور خالص؟ لا قال لي خليك معايا. ايوه مين معايا؟ يعني ايه مين معايا؟ احنا بنتكلم في البيت ده، حضرتك بتخش على الهوا. مساء الخير يا دكتور علاء، هيقول له مين؟ يقول له خليك معايا، ويروح مدخله على الهوا. لا حكم غبي. طب الراجل المتخلف ده بيعترض عليه والنبي؟ يعني هو مش شرموطه حضرتك ومش اعلامي؟ لما تقول له تعالى عشان نعمل واحد كويس. ما ينفعش يتقال لواحد ابن شرموطه كالفاظ يتقال دي. لا هو خد حبوب الشجاعه ولا خد حبوب ايه معرفش. مع السلامه. هذا هو مرتضى منصور. مساء الكوسه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد أن كشف الساقطان عوراتهما على الهواء وتطاولا بفجور على صفوة المثقفين والشرفاء، سأرحل، لن أبقى يوما بجوار أمثالهما من الجهلاء. أعزائي المشاهدين، سأفتقدكم كثيرا. إلى اللقاء. متهم يا سيادة المستشار على اموال الريان. يا سيادة المستشار وحالتي يا ولاد الصراحه انت بجوز نجيبه. انا الكلب الحقير يا ماشي اللي تعب انتوا بتسجيل حيوان تمام ده. يلا اتشوف عليا. طب انا مش سامع بقول ايه الواد ده؟ الواد ده بيقول ايه؟ العامل زي النسوان ده بيقول ايه ده؟ يمدح. بس مجانا لازم يدي حالات يا جماعه. هذا مكانه مستشفى الامراض العقليه او سجن ترى. هذا هو مكانه الطبيعي. ده هرب من السجن على لندن. ده اللي دخل على والله عندك حق والله. لانك انت هارب. هارب انت رد سجون وهارب. انت هارب والله العظيم انت غلبان. ايه يا ابني؟ مساء الكوسه.